السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هنتكلم عن الدورة المحاسبية من سلسلة كورس تعلم المحاسبة مع أحمد أبو شيخ. الهدف الأساسي للمحاسبة هو توصيل المعلومات إلى الأطراف المتعددة اللي تطلع الاستفادة. دي في المجمل يا جماعة نحقق الهدف هي توصيل المعلومات دي عشان توصل المعلومات دي نعمل تقارير بتتم عن طريق مجموعة من الإجراءات وخطوات متابعة اللي إحنا بنسميها الدورة المحاسبية اللي لازم يكون بيقوم بيها المحاسب، اللي هي خطوات أو المهام اللي بنقوم عليها المحاسب خطوة بخطوة. هي في المجمل بتبقى 9 خطوات، حيث تبدأ من أول عملية في المنشأة وتنتهي مع انتهاء الفترة المحاسبية أصدار التقرير. عملية التقارير تبقى خلاص قربت تمت العملية من الدورة المحاسبية. تعتبر الدقة واحدة من أهم العناصر التي توفرها في الدورة المحاسبية للحفاظ على تنظيم العمليات والحرص على المخرجات النهائية. هدفها إيه؟ إيه أهداف الدورة؟ أهداف الدورة تعزيز الرقابة على عمليات المنشأة المالية والنقدية، التأكد من تسجيل جميع العمليات المحاسبية للمنشأة، حساب التكلفة، حساب التدفقات النقدية داخلة والخارجة للمنشأة ضمن فترة التدفقات النقدية المفروض دخلت وخرجت منين، في معرفة نشاط الشركة خلال فترة الدورة المحاسبية سواء ربح أو خسارة. ده شكل الدورة، بنبدأ من التحليل وبعدين نسجل في دفتر يومي، التسجيل في دفتر أستاذ، بعدين نطرح بناخد مجاميع في ميزان مراجعة، وبعدين نعمل إجراءات تسوية الجردية، وبعدين ميزان مراجعة بعد التسويات، بعدين إعداد قوائم مالية وإقفال حسابات، بعد ما نقفل نعمل ميزان مراجعة. مرحلة دي المراحل هم 9، هناخد كل واحدة على حدة بشكل سريع بشكل مبسط. التحليل ده نشيل تحليل عمليات مالية. يعني إيه العمليات المالية؟ أي حدث أو معاملة مالية تقوم بها المنشأة ويعبر عنها ماليا ويتم تحديد عمليات المال والمنشأة من واقع المستندات المؤيدة للحدوث. تثبت أن عملية تمت فعلا خاصة بالمنشأة ومتعلقة بفترة المحاسبة. المستندات بقى اللي بتدل هي مصدر المعلومة ونقطة البدء، يعني أنت أول حاجة بتبدأ بالمستند دي بقى تبدأ الدورة المحاسبية. أمثلة فواتير البيع، فواتير الشراء، شيكات، إصالة استلام نقدية، إصالة سداد، مصروفات، ترجيع مبيعات، ترجيع مشتريات، وهكذا. وتعد المستند الدليل المادي، دي الدليل المادي على حدوث العملية والأساس الذي يعتمد عليه المحاسب في التسجيل، يعني أنت بتعتمد عليه. دي أشكال المستندات اللي واجب توفر، مثلا فاتورة بيع، فاتورة شراء، إيصال قبض زي إيصال صرف، دي صرف. بيتم التحليل ده طبقا لنظام قيد المزدوج الذي وضعه أسس العالم الإيطالي لوكا بيلتشيو عام 1494، واعتمد النظام على فكرة أساسية فحوى أن كل عملية مالية طرفين أحدهم مدين وآخر دين. واضح. يعني أنا بحلل، لو إحنا اتفرجنا على المعادلة المحاسبية هنفهم يعني إيه طرفين مدين ودين. مدين والدين ده يا جماعة اللي هي شوف الأصل البند أصله إيه، طبيعته إيه، وأسجله. زاد بيبقى نفس طبيعته، قل يبقى بعكس طبيعته، وهكذا. أصل المدينة إذا زادت مدينة، إذا انخفضت دينة. الخصوم أصلها دينة، إذا زادت دينة، إذا انخفضت مدينة. حقوق الملكية وهكذا، نفس خصوم دينة، إذا زادت دينة، إذا نقصت مدينة. الإيرادات نفس خصوم وحقوق الملكية دينة، طبيعتها دينة، وإذا زادت دينة، وإذا قلت مدينة. المصروفات مثل طبيعة الأصول، مدينة ده، وإذا زادت مدينة ده، وإذا قلت دينة. هناخد مثال عملي كده بس خطوة خطوة عشان نفهم الحل. أنا عندي هنا مثال، هناخد الحل مع المثال. عندي هنا يا جماعة أول حاجة يقول تكون رأس المال أدعى نص ب 400,000 ب 200,000، أدعى نص، عمل إيداع نص بالخزنة والنص التاني بالبنك. الخزنة عندي هنا تحصل نستفيد من رأس السؤال إيه؟ نكتشف إيه؟ نكتشف إن في 3 حاجات: رأس مال وخزنة وبنك. عندنا حاجة الطرف المدين بيبقى في الأول، وبعدين الطرف التاني دائن في الجزء التاني. ناخد الأطراف اللي ممكن تبقى ده. خزنة أصل، نحلل كل واحدة فيهم، نشوف خزنة إيه أصل، والبنك أصل، رأس المال حقوقهم إيه. الأصل خزنة زادت ب100,000،
والبنك زاد ب100,000، وحقوق الملكية زادت ب200,000. يبقى عندي هنا شوف طبيعة كل واحدة ونحط ونخلي طبيعتها تزيد، هيبقى ناخد نفس طبيعته. الخزنة أصلها دين زادت بقت من خزنة أصلها مدينة زادت بقى مدينة. البنك أصله مدين بقى كل زاد بقى مدينة. رأس المال وحقوق الملكية أصلها دين زادت بقى دين، وهكذا. نحلل النقطة التانية. في 3 تم شراء أساس بمبلغ 15,000 نقد. أساس أصل والخزنة أصل زادت. إيه اللي ناقص؟ الخزنة. يبقى عندي من الأصل هياخد نفس طبيعته اللي هو لا عشان زاد بقى مدين. الخزنة هتاخد عكس طبيعتها عشان نقصت ب15,000. وهكذا هيتم في حاجة. في المثال التاني في 5/2 تم شراء سيارة بمبلغ 40,000 بشيك. يبقى عندي هنا الطرفين العملية السيارة والبنك. السيارة أصل والبنك أصل. السيارة زادت والبنك ناقص. يبقى الحاجة اللي زادت بقت مدينة ونقصت بقت دين ب40,000. في 8/2 تم شراء بضاعة بمبلغ 30,000 على الحساب من محلات. يبقى عندي هنا هنكتشف حاجتين: بضاعة ودائما. ده طرفين إنها تبقى قيمة طرفين عملية حللناها. اللي على البضاعة أصل زادت والدائم خصم زاد. يبقى الطرف كل واحد هياخد طبعه. الأصل زاد يبقى منين، خصوم زادت يبقى دين 30,000. في 12/2 تم شراء بضاعة بمبلغ 40,000 من محلات النور سداد نصارى والدور باقي. عندنا نكتشف من السؤال من رأس السؤال تلات حاجات. عندي هنا البضاعة والخزنة والدائم. ده اكتشفنا من السؤال. هنحلله ازاي؟ عندي البضاعة أصل، الخزنة أصل، دائم الخصم. البضاعة زادت ب40,000 يبقى مدينة، وعندي الخزنة نقصت يبقى داينة 20,000، والدائنون اللي هو الخصوم زادت يبقى داينة ب20,000. نكمل النقطة اللي بعد كده. في 15/2 تم بيع البضاعة بمبلغ 10,000 نقدا، والبضاعة أصل زاد بضاعة. عندنا بضاعة وخزنة اللي هي المبيعات. حصل عملية بيع. البيع إيه اللي حصل بقى؟ البيع طبيعته مدينة داينة. البيع المبيعات طبيعتها داينة دايما. عندي خزنة أصل زاد بيبقى مدين، والبضاعة أصل نقص يبقى داينة اللي هي المبيعات بقيمة 10,000. في 20/2 قام صاحب المشروع بسحب مبلغ 5,000 من خزنة أغراضه الشخصية. يبقى حصل سحب يبقى مسحوبات، واللي نقص عند الخزنة. يبقى حللنا إيه كده؟ مسحوبات مدينة عشان نقصت طبعاتها، مسحوبات طبعاتها داينة اللي هي حقوق الملكية داينة، نقصت تبقى عكس طبيعتها مدينة. والخزنة أصل طبيعته مدين نقص يبقى داين ب5,000، وهكذا. مثل النقطة اللي بعد كده. في 5/2 تم سداد مبلغ 12,000 نقد مرتبات موظف. عندي هنا بيحصل إيه؟ خزنة نقصت وعندي مرتبات زادت. مرتبات قلنا طبيعتها مدينة زادت تبقى رسومات. خزنة زادت ب12,000 وعندي الخزنة طبيعتها أصل طبيعته منين؟ قل يبقى ده ب12,000. في 26/2 تم بيع بضاعة ب20,000 على الحساب. إيه اللي حصل عندي هنا؟ باع على الحساب اللي هو المدينين أو العملاء أصل زاد، وعندي البضاعة اللي هي أصل نقص يبقى مدين يبقى تبقى داين ب20,000. في 27 تم سياسة نص المستحق لمحلات السلام. نص المستحق للسلام 15. يبقى عندي هنا دائنون خصوم. عندي دائنون وبنك الاتنين ناقصة. كل حاجة مادام في نقص يبقى كله عكس طبيعته. يعني خصوم نقصت كانت مدينة، كانت داينة بقت مدينة. والبنك أصل طبيعته مدين نقص بقى دائن
ب15,000 وهكذا. هنروح للنقطة اللي بعديها اللي هي تسجيل العملية المالية في دفتر الأستاذ. بعد تسجيل العملية المالية من واقع المستندات حللناها نسجلها بقى، نحدد من الطرف المدين الطرف الدين، نحدده بالتحليل اللي احنا عملناه. يعني مثال بسيط، مثلا زي إنه هو المثال بتاع الدين وحساب بقى. يعني الراجل سددنا نص المستحق بالسلام 15,000. هنحط 15 في الطرف المدين و15 في الطرف الدين. عند الطرف الدين نكتب من حساب الدائن اللي هو السلام إلى طرف إلى حساب اللي هو الدين. كده دين حساب، ونكتب رقم المستند، رقم الإيصال اللي حصل، أو رقم حصل الشيك اللي حصل عليه سحب، ورقم دفتر الأساس. كل عملية ليها كل صفحة في دفتر الأستاذ ليها رقم نسجل فيه. يعني مثلا خزنة رقم 1، عندي رقم 2 البنك، رقم 3 مش عارف دائن، وهكذا. ونكتب التاريخ. بعد كده نيجي الخطوة مهمة جدا لازم نعرف أنواع الكود. في كود بسيط وكود مركب. الكود البسيط اللي بيتضمن حساب واحد بس فقط من كل من الطرف المدين والدين، يعني من حساب إلى حساب. قيد المركب. قيد المركب دي بيتكون من يعني لا طرف لا الطرفين فيهم أكتر من حساب. مثال بسيط يقول لك هو ده تلات أشكال. هو العملية المالية تتضمن أكثر من حساب في الطرف المدين وحساب واحد فقط في الطرف التاني، اللي هو يا جماعة مثلا من حساب إلى حساب. من حساب من مذكورين. إن لنا أكتر من حساب نقول من مذكورين. وبعدين لو طرف التاني إلى حساب. عملية تضمن حساب في الطرف المدين ويتضمن أكثر من حساب في الطرف التاني. يبقى من حساب كذا مدين إلى أنا مذكورين، عشان أكتر من حساب. عملية ما يتضمن أكثر من حساب في الطرف المدين وأكثر من حساب، يبقى من مذكورين إلى مذكورين. هنيجي بعد كده ترحيل لدفتر أستاذ. ترحيل دفتر الأستاذ ده يا جماعة عندي شكل دفتر الأستاذ نرحل كل العمليات بتحصل. كل عملية بتحصل بنرحل فيها دفتر أستاذ. المبلغ نحطه في المدين نحطه في طرف الدين، والدين نحطه في طرف المدين، العكس عشان نبقى فاهمين. هناخد مثال عملي عشان نبقى برضه فاهمين. وفي ناس بتحب ده الشكل الأكاديمي أو الشكل اللي بناخده في الجامعة كلية، وده الشكل اللي بناخده في الحالة العملية اللي بنسميه دفتر حساب الأستاذ ذو الرصيد المتحرك أو كشف حساب. بنحدد كل ما بتحصل عملية بنكتب منها بحساب بيزيد أو يقل. بعد نيجي للمرحلة الرابعة إعداد ميزان مراجعة. ميزان المراجعة دي يا جماعة بناخده من أرصدة دفتر أستاذ. عن طريق طريقين بنعمله عن طريق ميزان مراجعة بالمجاميع أو ميزان مراجعة بالأرصدة. وفي ناس بتعدها بالمجاميع والأرصدة الاتنين مع بعض. ميزان المراجعة يعمل نعمله على تجميع أجمال أرصدة المدينة والدينة، ويجب أن يكون إجمالي أرصدة المدينة مساوية لأرصدة الدينة، ويتم إعداده عن طريق الأرصدة التي تمت خلال دفتر الأستاذ. في خامس حاجة كود التسوية. في عن طريق التسوية في عمليات تسويات بناخدها زي كود التسوية، تأجيلات، مستحقات. مثل تأجيل التسوية دي مثلا دفعنا ضريبة آخر السنة بعد ما تحدد بناء على أرباح أو بناء على حركة البيع بتاعتنا. التأجيلات دي مثلا دفعنا مصروف مقدم. مستحقات دي علينا مصروف مستحق نسجله برضه عشان يبقى معروف اللي علينا واللي لينا. المعاملات المفقودة حصل لبس في قد ما تسجلش، في قد اتسجل اكتشفنا بعد التعديلات.
هنادي سادسة إعداد ميزان مراجعة بعد التسوية. بعد ما يتم التسويات يتم عمل ميزان مراجعة معدل بعد وضع الأرصدة الجديدة التي عمل قيود تسوية لها. 7. إعداد قوائم مالية. قوائم مالية يا جماعة دي أهم حاجة، دي بقى اللي إحنا في المحاسبة لازم نكون نعرفها. قائمة الدخل إيه فائدتها، قائمة المركز المالي فائدتها، قائمة التغيرات الملكية، قائمة التدفقات النقدية، كل واحدة نعرفها خطوة بخطوة في الدروس الجاية. قائمة الدخل توضح أرباح وخسائر المنشأة خلال الفترة. قائمة المجازات أو الميزانية تعرض أصول وخصوم وحقوق الملكية للمنشأة. قائمة التغير في حقوق الملكية ده مثلا حصل صحابات، حصل شراء أصل، وهكذا. يبقى حصل في تغيير في حقوق الملكية فإحنا بنشتغل بنعمل قيمة على أساسه. قائمة التدفقات النقدية توضح الأموال الداخلة والخارجة المنشأة بهذه الأنشطة، ده أنشطة تشغيلية، أنشطة استثمارية، أنشطة تمويلية. آخر قبل الأخير إغلاق الحسابات، يعتبر آخر خطوة من الدورة المحاسبة بعد عمل القوائم. بعد ما نعمل عمل القوائم يدل على بنقفل الحسابات عشان يدل على انتهاء الفترة المالية وبداية فترة مالية تانية. بعد ما نغلق اللي هي الإيرادات، الحسابات اللي بنقفلها إيه؟ الإيرادات، مصروفات، مصاحبة الشخصية، الأرباح الموزعة، عشان يكون رصيدها في الفترة اللي جاية الجديدة صفر. ويجب غلق جميع الحسابات الموجودة في دفتر الحسابات سواء كان إيرادات أو مصروفات. في حسابات ما بنقفلها، حساب الأصول والخصوم ده بنقفلهاش لأنها ليست لفترة مالية وتعتبر مستمرة مع استمرار المنشأة. آخر حاجة إعداد ميزان مراجعة. بداية ميزان المراجعة بعد الإقفال. تعد المنشأة بعد إقفال ضمان مطابقة رصيد المدين والدين. وده هنطبق كل الخطوات دي بمثال عملي في المسائل وفي الدروس القادمة. أرجو حضراتكم تكتبوا لي كومنت وتعليق عشان نقدر نتابع ونقدر نشوف غلطات أو نحسن من جودة الفيديو وجودة الدروس المرحلة الجاية. وأرجو إنكم تشتركوا في القناة وتتابعوا الفيديو للنهاية دايما.